فيها ايه؟ ايه ده مصاصة فيها تراب وشعري وفيها نمل كمان. في ايه نمل؟ مصاصة فيها نمل وشعر. يا لهوي ايه ده؟ انتوا عايزين تاكلوا على الحاجات دي ازاي؟ نفض ايدك يا عم، انت ايدك وسخه. طب انا هجيب لك حاجه دلوقتي بتفرحك. ترى هيجيب لي ايه؟ جبت لك بقى ايه؟ كيكه تيتي بالشوكولاته والكريمه. الله دي جامدة قوي. جامدة. اوعى. انا عايزة اكل فيها ايه؟ ايه ده كيكة تيتي بشوكولاتة. تيتي دي معهاش كريمة. اخد يا ابن الناصحه. كيكة. وانت ناصح يا اسطى. وانت لئيم وانت ناصح. لئيم. ايوه اول يابا. بقى حتة من دي. ايه ده؟ ايه ده؟ انت تعال تقفش يا يا عم انت ده الواد خد بتاعته كده حته بتاعتنا. انت مساوي يا اسطى. طب العمل ايه؟ انا اقول لك انا. ايه تيجي بص نلعب بقى. دماغ يا ترى هتاكل فيها ايه؟ ايه ده روج وجيلي بالفراولة واوريو؟ لا انا هاخد الروج. جامد قوي. هتاكل فيها ايه؟ ايه ده جيلي واوريو؟ لا انا هاكل دي حتة. لا يا ده بتاعي يا. عايز اخد الاوريو. عايز تفس. اوعى بقى يا عمنا، ده خش جيلي. عين الخير بقى يا ريس. ده ده جيلي. جيلي كولا وانت أنا لابس هاكله. احمر وانا لابس ابيض، يبقى انا اللي اكله. ازاي؟ طب بقول لك ايه، احنا نغمض عينينا ونعد من 1 لحد 3 واللي فتح عينه هو اللي ياكله الاول. ماشي. ماشي يلا. 1 2 3 4 فتح. ايه ده؟ يا تفس يا تفس سيب لي حمضة عيني. يا ترى ايه ده كارتة ايه؟ ايه ده؟ ده روج وريحة وما كانت حلاقة. لا انا بنت، انا هختار الروج عشان كده يا بنت اصلا الجنية. رايحة مشوار. والله تاني خلاص يا بنت ما ناكلهاش كلها. عشان انت جامد قوي. هتقعد تاكل فيها ايه؟ ايه ده؟ برفان ممكن يتحلق. هتعمل ايه بمكنه الحلاقه دي؟ هاي لما مش على شعري انا احلى الدقن. الله دي جامدة قوي بس يا ابن الجنيه ده شغالها. تعال طلعت ناصح. الله جامدة قوي يا انت بتعمل صوت ازاي؟ خلاص بقى عشان ما تبص. ماشي. بقول لك ايه دلوقتي البنت خدت الروج والتاني خد مكنه الحلاقه. أنا عايز اللي كنت البرفان. احلق لك بيها زيرو عشان وهدان حلقوا له زيرو. ماشي. دلوقتي مفيش غير البرفان. انا عايز خارج مع البرفان صاحبتي. وانا عايز اخرج مع صاحبتي. خلاص عايز تحط برفان؟ اه عايز احط غمض برفان. عينك